لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. Back to business. So we have financial transaction tonight. That's the last topic of the Fiqh Muslim minorities we have. And in this section of the Fiqh Muslim minorities, we'll try to cover some specific issues that are faced by Muslims in the West, such as mortgage, for example, the debate about between scale, loans and insurances, inheritance and wealth, and any other topic that you want to raise for discussion tonight. أول هذه الموضوعات وهو من الموضوعات التي عمت بها البلوى كما يقول الفقهاء، يعني موضوع يعاني الناس منه يوميا، وموضوع شراء البيوت. هل يجوز أن يشتري المسلم البيوت بقروض ربوية من البنك؟ يكسب البنك منها ربا، طبعا لا يكسب المسلم، لا يأخذ الربا وإنما يؤخذ منه الربا مقابل الفائدة، مقابل قرض بعيد المدى لشراء البيوت. هذا أمر طرح على المجامع الفقهية لسنوات طويلة، وساد به بعض الجمل من العام 2000. كان رأي السائد عند أغلب المجامع الفقهية أن شراء البيوت بقروض فيها فوائد لا يجوز، فكان هنالك شبه إجماع على ذلك، باستثناء أقوال علماء قلة. ثم في عام 2000 أفتى بعض العلماء ومنهم الشيخ يوسف القرضاوي ضمن رابطة علماء المسلمين في أمريكا الشمالية، اجتمعوا وأفتوا بأن للمسلمين في أمريكا وفي الدول الغربية أن من حقهم شراء البيوت ولو بقروض ربوية من البنوك. وبنى هؤلاء العلماء رأيهم على ثلاثة أمور. الرأي الأول قاعدة أصولية تحدث عنها إمام الحرمين الجويني، وهو من كبار علماء الأصول الشافعية، فسماها هذه القاعدة هي أن الحاجة العامة تنزل منزلة الضرورة الخاصة. بمعنى هنالك الضرورات في الشريعة وهنالك الحاجيات. الضرورات هي الأمور التي إذا لم يستعملها الإنسان يوشك على الهلاك، فهذه الضرورات التي لا محيد عنها. أما الحاجيات فهي الأمور التي يحتاجها الإنسان لكنه قد يستغني عنها أيضا. بعض العلماء بعض الفقهاء مثل إمام الحرمين الجويني يقولون إذا كانت الحاجة عامة تنزل منزلة الضرورة. مثلا إذا كانت كل الأسر المسلمة في أمريكا وفي كندا تحتاج إلى بيوت، فهذه الحاجة لأنها عمت تصبح بمثابة الضرورة. فبناء على هذه القاعدة الأصولية التي صاغها الجويني أفتى هؤلاء العلماء بفتواهم. ثم أيضا استعملوا رأيا آخر موجودا في المذهب الحنفي، وهو أن المسلم عند بعض علماء الأحناف وعند الفقه الجعفري الإمامي أيضا أن البلاد غير الإسلامية التي يؤخذ من المسلمين فيها الربا، أن المسلمين يستطيعون أن يتعاملون مع أهلها بالربا أيضا، لأنه لا يوجد نظام أصلا يحمي الجميع من الربا، وليس من الإنصاف أن يؤخذ من جانب ولا يؤخذ من جانب. فهو ينظرون على أنه نوع من المعاملة بالمثل أو نوع من عدم عصمة المال من يأخذون الربا من المسلمين إلى آخره. ثم هنالك اعتبار ثالث بنى عليه هؤلاء الفتوى، وهو المنفعة العامة للمسلمين. فقالوا أن المسلمين يعيشون في هذه البلاد يدفعون الإيجار ل25 سنة أو ل30 عاما، وكان يمكن ما دفعوه من إيجار يكفي لشراء بيت، ثم تنتهي 25 سنة أو 30 سنة وهم لم يملكوا شيئا، وإنما يدفعون ما يحصلون عليه من مال للآخرين، وأن هذا خسارة للمسلمين ويمنع من ترسخهم في المجتمع وقوتهم المالية، وبالتالي هنالك مصالح عامة مراعاة لها أفتوا بهذه الفتوى. هذا هو رأي الذين أباحوا شراء البيوت بالربا بقروض ربوية من البنوك.
وبالطبع قيدوها بكثير من القيود، ومنه أنه لا يجوز شراء إلا بيت واحد فقط، بيت الأسرة، فقالوا لا يجوز، هذا من باب الضرورات، فالضرورة تقدر بقدرها، لا يزيد الإنسان فيها على ما هو مضطر له، كما قال عز وجل: فمن اضطر غير باغ ولا عاد، يعني لا يتجاوز الحدود وإنما يأخذ فقط بقدر ما تدفع إليه الضرورة. فقالوا لا يجوز أن تشتري بيتين أو 3 بيوت، وإنما فقط بيت الأسرة الذي تسكنه يمكن أن تترخص فيه باعتبار أنه ضرورة. أثارت هذه الفتوى جدلا طويلا عريضا، وكان من أبرز من رد على الفتوى الدكتور صلاح الصاوي. وكنت أسكن مع الشيخ صلاح الصاوي في تلك الأيام عام 2000 في فيلانوفا بنسلفانيا، فكتب كتابا بعنوانه وقفات هادئة مع فتوى إباحة شراء البيوت بقروض ربوية. وقرأت الكتاب قبل نشره، وقدم الشيخ صلاح الصاوي بعض الاعتراضات المهمة على هذه الفتوى، ومنها الفرق بين الحاجة والضرورة، وقال إن الذين أفتوا بذلك جعلوا الحاجة نزلوها منزلة الضرورة، وهذا وإن كان رأي الجويني فإنه ليس مسلما عند كل العلماء. ثم أيضا من باب المصالح العامة جادل الدكتور صلاح الصاوي في كتابه بأن المسلمين ينبغي أن يغيروا المعادلة لا أن يتكيفوا مع واقع القوانين غير الشرعية، وإنما يسعون إلى واجبهم أن ينظموا أنفسهم وأن يطالبوا البنوك بمعاملات تنسجم مع روح الشرع الإسلامي. وبالطبع ذلك ممكن لو نظم المسلمون أنفسهم، فإن آلاف الزبناء لو اتجهوا برسالة إلى أي مصرف، طبعا هذا له وزنه، ولكن نقص التنظيم هو يقول كون المسلمين لم ينظموا أنفسهم ولم يبنوا قوة لها اعتبار، هذا تقصير منهم، ولا ينبغي أن نرخص لهم بسبب تقصيرهم، وإنما عليهم أن يتداركوا هذا التقصير. وبالتالي المسألة لها هذا الجدل مع مدرين ولا يزال فيها إلى اليوم، وأنا أعرض هنا فقط ما قاله العلماء وأخرج من ذلك سالما إن شاء الله بدون أن أقول رأيا شخصيا في النظر. So one of the most controversial and most common jurisprudential challenges that Muslims are facing in the West is mortgage or buying houses with financing from banks and of course with interest. There was almost a consensus between Muslim scholars that this is not permissible until in the year 2000 a group of Muslim scholars including Sheikh al-Qardawi and Association of Muslim Scholars in North America plus some scholars from the European Council of Iftah, they issued fatwa in the year 2000 and they permitted Muslims by this fatwa to buy houses with a loan from banks, with interest, of course. Well, they based their argument on 3 things. One is that the general need is equal personal necessity. This is a bad translation of one of the rules of Ilm al-Usul. Anyway, the meaning of this rule is that even if something is not really technically necessary, but it's a general need that there are thousands of families who need this, and it's becoming a hardship for people not to have it. So we should look at it as a necessity. And therefore, all of the Muslim families in the West need to have houses of their own, and therefore this should be taken as a necessity, not just a need, because it's a general need. Another argument they use is that taking and giving interest in non-Muslim societies is acceptable in some opinion of Hanafi school of thought and Ja'fari school of thought. And third is the general benefit of Muslims. That Muslims live in the West for so many years, for decades,
they are paying rent for 25 years, 30 years without gaining anything. But at the same time, they are actually paying the whole price of the house. If they enter this kind of contract, they would have owned their own houses by paying almost the same amount. And it's a big loss for Muslims for establishing Islam in this land, for the strength of the community, to live like just temporary immigrant. Well, actually, we are no longer temporary immigrants. There are some Muslims who are second and third generation, and there are many Muslims who are living here, and they have no intention to move from this land. Well, this fatwa was very controversial, and there are some scholars who objected from within the European Council of Iftah, like, for example, Sheikh Wahbaz from Syria, one of the great scholars of comparative jurisprudence. He objected within the European Council of Iftah. And one of the most famous refutation of this fatwa was a book written by Dr. Salah Sawi, who was at that time the president of the American Open University. I was living with Dr. Salah at the time in Pennsylvania, and I read his book. And he's refusing the argument that this general need is a necessity, and he insists on the distinction between need and necessity, hajiyat or daruriyat. Second, Dr. Sawi, when he talked about the general benefits, he believed that Muslims need to organize themselves, need to change the equation instead of submitting to the reality and accepting the reality. They need to change. They need to organize themselves, they need to lobby banks and financial institutions asking for some contract that are compatible with Islamic teaching. Instead of accepting the reality as it is, they need to organize themselves and try to change the reality. Like any other community who face many things that are not favorable, but they work to change it instead of accepting it. This is what scholars said. The issue, the debate is still going on. Will probably continue for some time. I don't have personal opinion on this, so don't ask me about it. It's okay. هنالك موضوع القروض والتأمين، وخصوصا قروض الطلاب student loans. قروض الطلاب أفتى الشيخ أحمد القطي، وهو فقيه من كبار فقهاء المسلمين في كندا، وهو مدير المعهد الإسلامي في تورونتو، أفتى بأن قروض الطلاب جائزة بشرطين: أن يكون الطالب لديه الإرادة ولديه القدرة على أن يسدد القرض قبل أن تتراكم الفوائد، وأن يكون مضطرا لأخذ هذا القرض. أما بدون ذلك فهو يرى أنه لا يجوز. About student loans, Sheikh Ahmed al-Qati, one of the very distinguished Muslim jurists in Canada, gave fatwa that student loans are okay with two conditions. The first is that the students should have the will and the ability to pay the loan during his studies or during the grace period before the interest starts to accumulate. And second, that he's in need to have that loan and he's not able to finance his own studies from his own money. That's the opinion of Sheikh Qati. Again, I'm just reporting here tonight. Well, I'm kind of a journalist, so I can report, no problem. As for insurances, the insurance is very بالنسبة لعقود التأمين، حقيقة عقود التأمين هي عقود معقدة، يعني لأنك يمكن أن تنظر إليها من إحدى الزاويتين: إما هل عقد التأمين عقد بينك وبين شركة التأمين، أم ينبغي النظر إليها على أنه عقد بين ملاك السيارات مثلا، أو عقد بين ملاك البيوت والشركة مجرد منسق.
لأنك إذا نظرت إليه من إحدى الزاويتين فإن ذلك يترتب عليه حكم على هذا النوع من التعاقد. أغلب الفقهاء ينظر إلى عقد التأمين على أنه عقد بينك وبين شركة التأمين، وبالطبع يكون أن هذا العقد فيه غرض وفيه وفيه وفيه، وبالتالي فيه أمور ليست مقبولة شرعا. بعض الفقهاء، وهذا الرأي الذي أنا أميل إليه من فترة طويلة، وهو الرأي الذي يدافع عنه الدكتور منذر قحف، وهو من كبار علماء الفقهاء المسلمين في الشؤون المالية، هو أن عقد التأمين حقيقة ليس عقدا بينك وبين الشركة، وإنما هو عقد إذا كان تأمين سيارة عقد بينك وبين ملاك السيارات، وهو عقد تعاوني في جوهره وليس عقدا تجاريا. مثلا مليون من ملاك السيارات قرروا أن كل واحد منهم يدفع $50 شهريا، مقابل يعني أنه لو واحد عمل حادث سيارة يعوض له من هذه الخسارة. هذا إذا نظرنا إلى عقد التأمين من هذه الزاوية فهو جائز، لأنه مثل عقد القود في الإسلام، الديات. نحن أبناء قبيلة واحدة مثلا، إذا واحد قتل واحد خطأ فكلنا نساعد في دفع الدية، وهذا موجود في الإسلام منذ العهد النبوي. وبهذا نقول إن الإسلام سبق التشريعات المعاصرة في مجال التأمين حقيقة، وهذا الرأي الذي دافع عنه الدكتور مختار رحمة الله عليه ومن كبار الفقهاء في سوريا أيضا، ولذلك أباح كل عقود التأمين تقريبا باستثناء التأمين على الحياة. نفس الشيء هذا الرأي يقول به الدكتور منذر قحف من المعاصرين، وأعتقد أنه رأي وجيه. هنالك فقهاء آخرون يصرون على أن عقد التأمين عقد بينك وبين الشركة، وأن الشركة يعني أنه عقد فيه غرر كبير، بمعنى ممكن الشركة تربح كثيرا وممكن أن تخسر كثيرا، وبالتالي فيه جوانب كبيرة من الغرض تجعله حراما إلا للضرورة، حيث إذا كنت ملزما به، كما هو الحال الذي يعقد في تأمين السيارات في تكساس مثلا، أنت ما عندك خيار أصلا، لابد تأخذه لأنه بمقتضى القانون لابد أن يكون عندك تأمين على السيارة. ولكن عموما كل أنواع التأمين سواء التأمين الصحي أو تأمين السيارات أو التأمين على البيوت هو أمر فيه كلام وفيه وجه للإباحة، إلا التأمين على الحياة فإنه يكاد يكون إجماع عند الفقهاء أنه غير جائز، وأنه نوع من المقامرة التي ليست مناسبة. So for the insurance, there are scholars are looking at the insurance contract from two different perspectives. Some are looking at the insurance contract as a contract between you and the insurance company. Some are looking at it as not as a commercial contract, but as a cooperative contract between you and people who are paying the same insurance, like the car owners or the houses owners, etc. If we look at it from this last perspective, well, most of the insurance contracts actually should be permissible in Islam. This is the opinion of Dr. Ostaz, one of the scholars of Syria, and this is the opinion defended today by Dr. Minorities, who's one of a really great scholar of Islamic finances today. And he's working in the Qatar Faculty of Islamic Studies, the same university I'm working in right now, I'm working at right now. And Dr. Qahab is the one who translated the monumental book of Sheikh Qardawi, Fiqh Zakat, into English. So he's really, I trust his expertise in this topic. Still, the issue is very controversial. Some other scholars are looking at it as a commercial contract between you and the insurance company, and therefore there are some clauses usually in this kind of contract that are not acceptable. But, my personal view is that take it easy for insurance, health insurance, car insurance, house insurance, all of these should be okay, inshallah. But the life insurance is the only kind of insurance that most of scholars, there is almost a consensus that life insurance is not acceptable in Islamic jurisprudence.
Yes, inshallah, we'll have time for questions, inshallah. I'm almost done, so I want to give more time for questions now. Last issue is inheritance and will, الميراث والوصية. موضوعنا الأخير هو الميراث والوصية. وهذا الموضوع في غاية الأهمية ومن المواضيع التي نغفل عنها كثيرا في هذه البلاد في الغرب. لأن الإنسان المسلم إذا مات وبقي ماله يوزع طبقا للقوانين في هذه البلاد، فإنها لم توزع طبقا لأحكام الله عز وجل. وبالتالي فإن هذا الإنسان يكون آثما، فهو يأتي إلى الله عز وجل آثما، لأنه كان يمكن أن ينقذ الموقف، كان يمكن أن يوزع ماله طبقا لأحكام الشريعة الإسلامية. ولذلك فإني أرى كما يرى اتبع بذلك العلماء الذين يعرفون واقع المسلمين الغرب، أنه من الواجب على كل مسلم منا عنده ثروة أن يوصي، أن يكتب وصية يوزع فيها ماله طبقا لأحكام الشريعة الإسلامية، وتكون هذه الوصية هي من الناحية القانونية وصية، ولكنها في حقيقة الأمر هي محاولة، هي جهد لتوزيع المال طبقا لأحكام المواريث الشريعة الإسلامية. ومن مسؤوليتنا، من مسؤولية الإنسان أن طبعا أن يأتي الله عز وجل وقد برأ ذمته، فنحن مسؤولون عن أعمالنا التي نعملها في حياتنا، ومسؤولون عما نتركه من آثار أيضا بعد موتنا. ولذلك قال عز وجل: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، يعني الأعمال التي قدموها وهم أحياء، والأعمال التي تركوها، آثار أعمالهم التي تبقى، سواء أثر خير أو أثر شر. فليس من مات وقد ترك مسجدا خلفه بناه لوجه الله، مثل من مات وقد ترك يعني مؤسسة فاسدة مفسدة لها آثار. فلذلك ينبغي أن نحرص ونحرص على أن تكون لنا وصية وأن نكتب وصية، وسأشرح إن شاء الله كيف نفعل ذلك. So the first topic is about the will and inheritance. Actually, they are well connected in our situation today in the West. It is a responsibility, actually it is an obligation, as Muslim scholars say, that every Muslim who has some wealth in the West to write a will and to distribute his wealth according to the Islamic law of inheritance. Because if he doesn't do that, the wealth will be distributed according to the local secular laws, and some inheritance will take more than what they deserve in Islam. Some will be deprived from having anything, and he is responsible of that, and he will meet Allah Azza wa Jalla with this sin. And none of us need to do that actually. And the moral responsibility of the Muslim doesn't end with his life, but actually it continues. Any impact, any mark that we leave behind us is part of our deeds. As Allah Azza wa Jalla said in Surah Yasin, that إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُم. Allah Azza wa Jalla said that He is the one who resurrects the deceased people, the dead people, and to write down what the deeds that they send forward and what they leave behind. So we are responsible for what we do in our life, and we are responsible for what any impact of our deeds that lasts after our death. So it is a responsibility, my brothers and sisters, of each one of us to have a will. There is another benefit. هنالك منفعة أخرى لكتابة الوصية، وهو أن الوصية تحمي المال الذي تتركه بعد موته، تحميه من الضرائب الفاحشة التي تفرض عليه. في القوانين الأمريكية أحيانا الضرائب تصل إلى حدود 60% من الثروة التي يتركها الميت. فأنت لو مت وتركت $1,000,000 ممكن العام السامي يأخذ منها $600,000 مثلا، والباقي فقط هو الذي يوزعه، ويوزعه طبعا على طريقته أيضا وليس على الطريقة الإسلامية. وبالطبع هذا ليس إنصاف، أنت كنت تدفع الضرائب وبعدين يؤخذ أكثر من نصف ثروتك أيضا، وأكثر من نصف ثروة أولادك وقد يكونون أيتاما بحاجة إلى المال.
فهذا أيضا لا ينبغي أن يرضى به المسلم. أما لو تركت وصية فإن هذا يحمي المال من هذا النوع من الضرر، ولذلك من المهم جدا هنالك مصلحة مالية أيضا، مصلحة الميت لمصلحة ذريته الأيتام أن تكون لديه وصية. So there is another benefit of writing will on the distribution of our wealth after the death, which is to protect your wealth from the extravagant taxes that are imposed on the wealth of a deceased person in some countries. Like in the United States, sometimes those taxes go up to 60% of the wealth. So if you have a will, you are protecting your wealth and keeping it for your children and your relatives. If you don't have a will, Uncle Sam might take much of your wealth and you're losing. How to write a will? Here, the best way is to visit the website of Dr. Mundir Qahf, and this is the website, kef.net. Dr. Mundir Qahf did great job to explain the procedure. كيف تكتب وصية في أمريكا الشمالية بطريقة منسجمة مع القوانين المحلية ومع الشريعة الإسلامية في ذات الوقت. أحسن طريقة لفعل ذلك هي أن تزور موقع الدكتور منذر قحف، وهذا هو الموقع كيف.net. الدكتور منذر قحف عنده وصايا جاهزة موجودة على PDF، يمكن أن تطبعها ويمكن أن تتصل على الدكتور منذر قحف نفسه بالإيميل، وهو كان يقوم بهذه الخدمة على الأقل لما كان في كاليفورنيا. الآن في قطر ما أدري هل لا يزال يفعل ذلك أم لا. جزاك الله خيرا وسقاك الله من الكوثر. الدكتور منذر قحف في موقعه لديه صيغ للوصية جاهزة حول توزيع الثروة طبقا لأحكام الشريعة الإسلامية، وكان يقدم استشارات ويأخذ عليها رسوما رمزية يمكن تشرح وضعيتك الأسرية. مثلا تقول أنا عندي من الأولاد كذا، عندي زوجة، عندي من المال كذا، أريد أن أوزع ثروتي طبقا لأحكام الشريعة الإسلامية. يمكن أن أخصص منها جزء مثلا وصية صدقة جارية، وممكن أن الثاني يوزع طبقا لأحكام الشريعة الإسلامية. فهذا هو يساعدك ويعطيك الصيغة جاهزة، وبعد ذلك تأخذها لمحامي توثقها وتصبح هذه الوصية نافذة ومحترمة بالقوانين الأمريكية والقوانين الكندية. فعليكم بالدكتور قحف، فهو نعم المعين في هذه الأمور. بالنسبة للوصية، الوصية التي كنا نتكلم عنها هنا حقيقة هي الوصية يعني بالمعنى العملي، ليست الوصية بالمعنى الفقهي. الوصية بالمعنى الفقهي هي المال الذي توصي به صدقة بعد وفاتك، ويجوز بل يندب للمسلم أن يوصي ببعض ماله صدقة، لكن لا يجوز له أن يوصي بأكثر من ثلث المال، لأن الورثة لهم حق في المال وليس لك أن تحرمهم من ذلك الحق. يمكن أن توصي بالثلث، والأصل في ذلك حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه مرض مرضا أشفى به على الموت وزاره النبي صلى الله عليه وسلم، فقال سعد إنه يريد أن يوصي بكل ماله صدقة، فرفض النبي صلى الله عليه وسلم. قال سعد بالنصف، قال النبي صلى الله عليه وسلم لا، قال بالثلث، قال النبي صلى الله عليه وسلم نعم الثلث، والثلث كثير. فأخذ من هذا الحديث أنه لا يجوز لك أن تحرم الورثة من المال، فإذا أردت أن توصي بمالك صدقة بعد الموت فيجوز لك أن توصي فقط في حدود الثلث. مثلا تقول ثلث مالي أو 20% من مالي أو 25% من مالي وقف على المسجد، وما سوى ذلك يوزع حسب أحكام الشريعة الإسلامية. بهذه الطريقة للزوجة الربع إذا لم يكن هنالك أولاد أو لها الثمن، وللأولاد كذا وللبنات كذا وللإخوة كذا،
ويعني الأمر سهل ثم توثق ذلك عند محامي. So how to proceed in writing a will? The best way is to visit the website of Dr. Mokhtar, Kahf.net. He's the best expert I know on this topic, and he used to give advice to Muslims in North America who need to have will. And when you write your will, don't forget to put some of it as a charity for yourself. But you cannot give in charity after your death more than the third. Whatever you give in charity after your death must be only within the third. Means you can, in your life you can give all of your wealth as a charity. But if you said this is a charity after my death, then it must be limited within the third, because the inheritance have right in the wealth and you cannot deprive them from that right. Okay, now let's go to the last topic, bank account. Bank account, current account, there is no problem. Well, everybody has a current account. الحسابات الجارية ليس فيها مشكلة، وهي بمثابة الوديعة التي تسترد حيثما أينما ومتى شئت. وهذه ليس فيها إشكال من الناحية الشرعية. حسابات التوفير أيضا جائزة، ولكن المشكلة هي الفوائد التي تعطى لك مقابل حسابات التوفير saving account. هذه الفوائد ليست ملكا لك، وأغلب الفقهاء يقولون أنه يجب عليك أن تتصدق بها تطهيرا لمالك. فإذا كان لديك حساب تأمين حساب ودائع أو سيف أو حساب توفير والبنك يعطيك عليها بعض الفوائد، فعليك أن تتصدق بهذه الفوائد لأنها ليست ملكا لك. So as for the bank account, to have a current account is okay, it's no problem, there is no problem about it at all. Saving account also is okay to have it, but you have no right to get interest from your saving account. If the bank, and most of the bank give interest on the saving account, if the bank give you that interest, Muslim scholars said you have to give it away in charity because it doesn't belong to you. You need to purify your wealth by giving away any interest that the bank is giving you on your saving account. بالنسبة لبطاقات الائتمان أو credit cards، الفقهاء ينظرون إليها إحدى نظرتين. بعض الفقهاء يعتبر أنك إذا أخذت بطاقة ائتمان من مؤسسة مالية فأنت أخذت قرضا مفتوحا في حدود معينة. وبعض الفقهاء يرى أن الأمر ليس قرض وإنما هو كفالة، إنما أخذته من المؤسسة المالية هو ضمان وليس قرضا بمعنى الكلمة. وفي الحالتين المجامع الفقهية أفتت أنه نعم يجوز لك أن تكون عندك بطاقة ائتمان كريدت كارد، لكن بشرط مثل ما ذكرناه عن قروض الدراسة، بشرط أن تكون لديك الإرادة والقدرة على أن تدفع المال في وقته بدون أن تتراكم عليك فوائد. فإذا كنت تعرف أنك قادر على الدفع في الوقت ولديك العزيمة على ذلك فيمكن أن تأخذ بطاقة الائتمان، رغم أن العقد نفسه ينص على أنك إذا تأخرت ستدفع فوائد، لكن العقود مش مهمة، يعني ما هو مكتوب المهم هو ما يفعل. ولذلك الفقهاء يقولون العقد صحيح والشرط لاغم، الشرط لاغم والعقد صحيح. فكون العقد مع الشركة يتضمن الاعتراف بأنك لو تأخرت ستدفع فوائد، هذا الشرط لاغم من الناحية الفقهية، ولكن العقد صحيح. المهم الخلاصة هو أنه لا بأس بأن تكون لديك بطاقة ائتمان، ولكن مع الإرادة والقدرة على دفع المستحقات في وقتها من غير فوائد. هكذا أفتت بذلك المجامع الفقهية وعلماء الإسلام المعاصر. As for the credit cards, the Muslim scholars said yes, it's okay to have a credit card with the condition that you have the will and the ability to pay your debt
on time without interest. If you have the determination and you have the financial means to pay on time without interest, so it's no problem, you can have credit card. The other fees are not interest, they are fees, service fees, and it's okay to pay them. But be sure that you don't pay interest and you don't put yourself in a situation of paying interest. Finally, selling alcohol and pork. بيع الخمر والخنزير. لا يجوز للمسلم أن يبيع الخمر ولا الخنزير. وقد وردت أحاديث شديدة بالوعيد من النبي صلى الله عليه وسلم لشارب الخمر وبائعها وعصيرها وغير ذلك. لكن إذا كان المسلم يعمل في مكان الغالب عليه المباح ولكن فيه نسبة قليلة، مثلا واحد من هذه الأسواق الكبيرة التي تجمع كل أنواع التجارة وفيها زاوية صغيرة لبيع الخمر وزاوية صغيرة لبيع لحم الخنزير على المعالم الأخرى، فهنا الحلال هو الغالب ويمكن للمسلم أن يعمل بها كما يقول الفقهاء، لكن يتجنب مباشرة الخمر والخنزير. فأنت إذا كنت تعمل في مطعم مثلا وفي الصباح يعملون بيكن للإفطار يعني كولع أهل أمريكا الشمالية به في الصباح، يمكن أن تتباهى مع صاحب المطعم على أنه يعني أنا ما أحب إني أعمل الشغل هذا، أعطيني شغل آخر في هذه الساعة الصباح أقوم به. ورأيت بعض المسلمين يفعلون ذلك ويجدون تفهما وتعاونا من القائمين على المطاعم. فتحاول أن تتجنب مباشرة هذه الأمور بنفسك ولا تعمل به إذا كان المحل الغالب عليه هو بيع الحرام مثل بار حامل بيع الخمر، هذه لا يجوز العمل بها قولا واحدا، أو مكان خاص ببيع لحم الخنزير فهذا لا يجوز العمل به قولا واحدا. لكن إذا كان الغالب على المكان هو الحل وفيه نسبة قليلة جدا من الحرام فهذا الفقه يقتضي تغليب الغالب ويمكن ذلك ولكن مع الحذر. So the Muslim is not allowed to sell alcohol or pork. And if the place is exclusively for selling alcohol, like some bars or selling pork, you are not allowed to work in that kind of places. But if the place is for general business, all kinds of merchandise is there, like Walmart and this kind of big stores, and the portion of the alcohol or pork is irrelevant compared with the other kind of merchandise. Yeah, it's okay for the Muslim to work there, but he has to avoid dealing directly with the pork and alcohol. He can work with other sides of the store, and if he got pushed to deal with alcohol and pork, he needs to talk to the management about it and to have some kind of understanding with them that for religious reason I cannot do this, please give me something else to do. And usually people in North America are very good in terms of religious accommodation. Also, it's in the law. The religious accommodation is guaranteed by the American law and Canadian law, and you can ask your right of religious accommodation in a reasonable way and respectable way. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu alaihi wa Muhammad. Jazakumullahu khairan. Now, inshallah, we go back. تفضلوا هناك في وراء. It's okay to invest in the stock market? Yes. That's a question? Yes. Pension plans. Pension plans. Give me an idea about pension plans in Canada. I need to understand exactly what is it. Basically, the government invests your money in
stock market. Do you have the right to withdraw your money immediately or you don't? No. Well, if you don't, let them do whatever they want with the money. Until they give it to you, then it's your money. As long as you don't have the freedom to take your money. So this is, they call it milkiya naqisa. So the ownership of the money is not complete from an Islamic jurisprudence point of view. And therefore you are not responsible on the way they invest their money. That's still their money until they give it to you. When they give it to you, then you are responsible on the way your money is invested. If you have the right to withdraw the money immediately, so you have to be sure it's invested the right way again. Any money that is your money theoretically, but you have no right to use it, you don't have to pay zakat on it, and you are not responsible on the way it is invested. Because you don't have what the scholars call حرية التصرف بالمال. You don't have the freedom to use your wealth. And anyone who doesn't have the freedom to use his wealth, he doesn't have to pay zakat on it, and he is not responsible on the way the money is invested by others, because it's not in his hand. So, إذا لم يكن من حقك أن تسحب هذه الأموال التي عينتها الحكومة على أنها مال لك، لكن ليس لك حق سحبها الآن. هذه الأموال أنت لست مسؤولا عن طريقة استثمارها، ولا يجب عليك دفع الزكاة عنها. لكن إذا كان لك الحق بسحبها ولو سحبا جزئيا، فإن عليك أن تدفع الزكاة على المبلغ الصافي الذي لك الحق أن تسحبه، ويجب عليك أن تتأكد أن هذا المال استثمر بطريقة مناسبة من الناحية الشرعية. نعم، تفضل أخي. وأنا فهم. نعم، سؤال جديد من هذا السؤال اللي سألته. الحكومة تعمل استثمار الأطفال لدراستهم في المستقبل. إذا الأب يضع قيمة تدخر الطفل هذا عندما يكبر، فالحكومة تدفع تقابل هذا المبلغ بمبلغ مساوي له. ثم لما الطفل يصل إلى مرحلة الجامعة يقدر يستطيع أن يسحب هذا المبلغ لدراسة الجامعة، مع العلم أن لما أولياء الأمور الوالدين يضعوا مثلا $1000، الحكومة تضع $1000، ثم تستثمر الحكومة هذه في mutual funds. فهل هذا يجوز؟ هذا الثانية بخصوص بأي طريقة تستثمر الحكومة؟ نعم، في mutual funds هذه أنا مش عارف طبعا فيها ربا. عموما هي ليست كل استثمارات الحكومية ربوية، ولا كل استثمارات الحكومية حرامية مثلا. ولا كل معاملات البنوك ربوية. حتى البنوك القائمة على الربا بعض معاملاتها ليست ربوية وبعضها ربوية، فلا ينبغي أن نعمم بذلك. عموما بالنسبة لصندوق الأولاد هذا الذي تساهم الحكومة بنصفه ويساهم الوالدين بنصفه، هذا جائز. أما طريقة الاستثمار مرة أخرى، إذا كان لك قول في طريقة استثماره فيجب عليك أن تستثمره بطريقة مناسبة. إذا كانت الحكومة تحتكر الحق باستثماره، فاترك الحكومة تستثمره بالطريقة التي تراها على مسؤوليتها. نعم. أما إذا كانوا هما يستشيروا الوالدين مثلا أو عندهم مجلس آباء ولا أي شيء لقضايا استثمار هذا النوع من المال، طبعا من حقك من واجبك أن تقدم رأيك بطريقة المنسجمة مع الشريعة الإسلامية. لكن في الحالة هذه الأب يبقى عنده خيار. نعم. كيف الخيار يكون؟ أن الحكومة هو يعرف أين يستثمر هذا المال. لا هو ما أعرف بالضبط يعني. لا أنا أعرف، يعني أنا ذهبت للمصرف. نعم. وسألتهم أي الشركات اللي تساهم في هذا الأمر، فوجدت أن بعض من الشركات هذه تبيع الخمور أو شركة خمور تستثمر يعني في هذا المال. نعم. عموما الله أعلم. أنا موضوع صندوق الطلاب هذا الذي تساهم فيه الحكومة، وهذا حقيقة موضوع ملتبس بالنسبة لي، وقد سألني الإخوة، كان لي نقاش مع الإخوة في مونتريال حول هذا الموضوع، وهو من الموضوعات التي لم يتضح لي تماما.
ولكن أحس أنه يعني أيضا أنت لا ينبغي أن تحرم ولدك أولادك من حقوق يحصل عليها أولاد المواطنين الآخرين. إذا هذا الولد من حقه هذا المبلغ الذي تخصص له الحكومة من حقه أن يحصل عليه، فهل يجوز لي أن أحرمه من ذلك المبلغ خوفا من أن المبلغ الإجمالي سيستثمر بهذه الطريقة أو تلك؟ طبعا الأمور هنا أصبح فيها تعارض بعض المصالح الشرعية فتحتاج إلى تفكير، ورأيي أن تسألوا عنها العلماء المقيمين هنا في كندا مثل الشيخ محمد القطي، فأنا أثق في علمه وخبرته في هذه الموضوعات، وقد قرأت العديد من الفتاوى ووجدت فيها رصانة علمية وإدراكا عميقا لواقع المسلمين في كندا. نعم تفضل. السؤال الأول حول موضوع الأكاونت، you have an account الآن and it's a saving account ويعني يحصل عليه فائدة. تفضلت حضرتك وذكرت إنه هاي الفائدة أنت إذا حصلت عليها أفضل طريقة إنك تتخلص منها بالصدقة. نعم. ليست أفضل طريقة، هي الفقهاء يفتون أنه واجب عليك تتخلص منها. مو صريحة، لأن أنا سمعت الشيخ القرضاوي في أحد الفتاوى مباشرة يذكر في أحد المناسبات أن الأخوة اللي صاروا يعني إذا كنت تضع مال في بنك ربوي، إذا كان مثلا طبعا كانت خاصة بالشرق الأوسط، فقال لابد أنك الآن في العملية تشوف بنك مصرح به أو حاصل على فتوى، الفوائد الموجودة لا تخليها للبنك، يعني لا تتركها لأهل المؤسسة المالية، خذها. وكان في وقتها مشاكل عند الأخوة في فلسطين، قال خذها وأعطيها للناس تقديمهم أو توصلها لناس من الصادقين والمحتاجين في فلسطين. فأنا سمعت نفس الشيء. لكن سؤال حول النقطة إنه كما يعني ذكر بالقرآن الكريم، لا أتذكر نص الآية حقيقة إن شاء الله تعرفها، إنه المال الذي يقدم بالصدقة هو يجب أن يكون من أطيب مالك، يعني لا يكون تعرف الفائدة هي ليست أطيب المال، يعني الفائدة هي شيء مفقود أنت لا تبتغي أن تبقيه في حجر أو معك في مال. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية سريعة هي حول الستدي لونز. حقيقة في البلاد يعني أنا أحد الطلبة موجودين هنا، فأشوف معظم الطلاب حتى بعدم الحاجة. أنت ذكرت أن الشيخ القطي يقول هنالك شرطان، الأول لك القدرة على السداد قبل أن تتراكم الفوائد، ثانيا الحاجة. نعم. والشرط الحاجة يعني هنا يقدم قضية يعني خاصة إذا عندك أولاد ومتزوج، معظمها يعني الطلبة يجدون متزوجين وعندهم أولاد، تقوم الفيدرال جفرمنت أو المانحين للقرض بإعطائك بيرسري، أحيانا حسب عدد الأولاد، أحيانا يكون $2,000 بعض الأحيان 4000. فهذه فائدة تتحقق للطلبة. فهل يعني في ضمن معلومية وجود شيء مثل هذا تبقى هذه الشروط؟ يعني أنا بصراحة لست بحاجة، لكن أرى جميع أخوتي الطلبة يقدموا لها ويسدوها قبل ما يتراكم أي فوائد، حتى لو قالوا لهم أنه أنت تتخرج الفصل القادم ما لك عندنا بيرسي يرجع، يعني نخشى من موضوع المورجج والربا، لكن هذه الفائدة موجودة. وفي ضوء هذه الفائدة هل يجب أن نتحكم في عدم الحاجة أن نستفيد من هذه الفائدة لأولادنا؟ طبعا ما دام سيسدد في الوقت فهذا الأمر ليس فيه ربا أصلا ولا إشكال فيه. الحمد لله. النقطة الأخيرة والثالثة وهي موجودة كثير من الأخوة الطلبة خاصة من زملائي العرب اللي أعرفهم. نقاط كثيرة خلينا نقول. والله خلاص إن شاء الله. يعمل في بيتزا ديليفري. اوكي. يعني بيتزا ديليفري يعني انا بشوفه بحمل بيتزا فيها طرق، وما له الخيار يقول لعامل البيتزا والله انت خصص لي والله البيتزا الحلال الجبن الساده والرجال وقتها تعطيني اياها. كثير من الكاستمرز خاصه في البيت كيس كبيره مع البيتزا يعني يكون موجود. فالاخوه حقيقه انا كشخص انا لا معمل فيها، لكن كان يراي زملائي والله هاي البنت يعني تكمل مشاكل فيها. على كل التكسب، خلينا نبدا بهذه المساله الاخيره. التكسب في بلادنا غير الإسلامية لا يخلو من شبهة. كسب المال عموما لا يخلو من شبهة. لا يخلو من شبهة. فيكاد يكون من المستحيل أن تكسب المال 100% في بلادنا غير الإسلامية مع خلو ذلك من شبهات. لكن الإمام مالك يقول إن التكسب بالشبهة أفضل من سؤال الناس. نعم. لا الشبهة بمعنى اختلاط الحرام بالحلال. هي هذه الشبهة. هو إذا كان يعمل دليفري يعني 20 بيتزاس داي و15 منها
تشيز وبيف وكذا وخمسة منها بور. هذا شبه بمعنى اختلاط. أين الشبهة بالموضوع؟ يعني أحد بدع الله تعالى. I'm talking about the whole package. And I'm talking about the whole 20 pizzas, not just 5 of them. يعني بالنسبة هي مهنة. هو لو كان ممكن التمييز بين هذا وهذا متريح، بس مش ممكن. هو يشتغل على أساس إنه بيتزا دليفري خلاص. عموما ربنا إن شاء الله يعين. يقولون في موريتانيا مثل كلمة يعني يقولون باللهجة الموريتانية إذا ما عرف ربنا جنته تبقى يعني إذا لم يغفر ربنا فالجنة ستبقى له أمتي يعني ما فيها شيء. في النهاية نحتاج إلى عفو الله عز وجل ورحمته ما كان. بالنسبة لسؤالك الأول بموضوع التصدق بالفوائد، هو حقيقة ليس صدقة، هو تخلص من المال ليس ملكا لنا. نحن نسميه صدقة مجازا. نعم، وإنما هو أصلا هذا المال ليس ملكا لي، جاءني بطريقة غير مباحة، لكن إذا أعطيته للمساكين فهم حصلوا عليه بطريقة مباحة. بالنسبة لذمتي أنا تعلقه بها تعلق حرام، وبالنسبة لذمتهم هم تعلق المال بها حلال، وبالتالي يجوز لهم ولا يجوز لي فأسلمه لهم، وليس ذلك منة وإنما هو واجب علي، بالتالي ما في إشكال لهذا. الموضوع الثاني هو إيش؟ نسيته. لا الثاني جاوب خلاص على بركة الله. بارك الله فيك. Okay, تفضل أخي. Let's move this way. Sorry? I just want a translation from the last two questions. Oh, I'm sorry. Yes. One question is about those interests that we said, if you have saving account and you are given interest on them, you have to give this interest in charity because it doesn't belong to you. But he said that it's known in Quran and in Sunnah that Allah accepts only what is good and pure. So if I'm giving interest in charity, that's really not charity, which is good, which is true. It's not charity actually. What you are doing is just you are getting rid of something that doesn't belong to you. But it is permissible to the poor people that you are giving to them. It's not permissible to you because it's an interest on your wealth, but it is permissible to those poor people if you give it to them. So there is no problem with that. The second question is about delivering pizza. If someone is working in pizza delivery and sometimes he has to deliver, pizza with pork, well, sometimes it's delicious cheese pizza, there is no problem about that. But sometimes it's pork, so what to do? Well, I don't know. Really, many ways of gaining money or earning money in this land really are not easy, and you find mixed of halal and haram in them. I just know that Imam Malik said that earning your living with this kind of doubtful ways is better than begging, is better in Islam than begging people for your living. So may Allah help inshallah. Muslim scholar gave good advice for people who have to earn their living in this kind of ways that is mixed. He said, well, if you have to do it, but be sure you give in charity. Give as much charity as you can. Charity is purification of the wealth. Anything that comes to you in illegitimate means, charity is very helpful to get rid of it. Allahu Ta'ala. Yes. there. تفضل أستاذ. لقب والله شاعر. طيب أنا بس أسأل سؤال، لماذا لا يعني موضوع الفوائد البنوك أو السيفنج أكاونت؟ نعم. لماذا لا نأخذ فتوى الإمام أبو حنيفة في دار الحرب أو دار الولاية الإسلام؟ وهذه الفتوى الدكتور صالح الصاوي أخذها في كتابه دفاعا عن رأيه ضد من أباحوا المورجج، بأن فتوى الإمام أبو حنيفة هي جواز الربا بمعنى أخذ الربا وليس إعطائه. فيباح للمسلم أن يأخذ لأنه يقوي المسلم في هذه البلاد ويأخذ الفائدة من هذا المال ولا يعطيه.
الفقه هذا أمر تحدث عنه محاضرة خاصة. هي مصطلحات تنتمي إلى عصر الإمبراطوريات ولا تنتمي إلى عصر الدول، وبالتالي هي تعكس منطق وعقلية تختلف تماما عن العقلية والمنطق الذي نعيش فيه اليوم، ولا ينبغي بناء أحكام كبيرة عليها. وحينما استعملها أولئك العلماء للفتوى في قضايا البيوت لم يستعملوها بمفردها، يعني لم يبنوا فتواهم على هذا المنطق فقط، وإنما بنوه على اعتبارات أخرى ذكرنا منها ثلاثة، هذا واحد منهم فقط. فلذلك الأصل أن الناس أموالهم ودماءهم معصومة، مسلمين وغير مسلمين، وأي استباحة لمالهم تحتاج إلى دليل. وإنما قد يكون يعني الفقه الجعفري رأي، وهو أنه القضية هي قضية معاملة بالمثل أصلا. فأنت يعني أنت في أرض يسيطر بها الربا ويؤخذ منك الربا فوائد فتأخذ الربا من الفوائد. بهذا المنطق يعني ما أدري. مع ذلك الأفضل هو كما قال العلماء أن نتخلص من هذه الفوائد صدقة على الأقل ولو من باب الاحتياط في الدين. والله تعالى أعلم. تفضل. Yeah, it's almost something that we talked about it before, so that's why I don't translate. So, go ahead. هناك جمعيات بأمريكا الشمالية يحاولون أن يعرضون بعض. Just a parenthesis. I think it's also a matter of good sense and showing rahmah to the other brothers. Personally, really, to be honest, I understand Arabic. But when you are with minorities, every one of you understand here French or English. When you are in a classroom or when you are in your business, you will be speaking with English. I think the minimum speak that. You will not tire him to translate. Yeah, that's a good idea. Anyone who can formulate his question in... I want to show that I want to speak in Arabic. Well, if you wanna, if you ask your question in Arabic and you can translate it into English, that's good. If not, I will translate the questions in English. If they can't speak English or French, I can understand that. No problem. But most of them they can't understand. No, but if they talk Arabic, that means they don't speak English. That's really obvious, no? Okay, let us not go to argumentation. Well, no problem. We're trying to translate everything as much as we can. Sometimes really I don't translate because I feel there are some thing that is repeated actually, and I don't feel the need to translate it because of that. But this is what we're trying from the beginning. These last few weeks is just trying to translate everything, inshallah, to be convenient to accommodate all our brothers and sisters, inshallah. Go ahead, your question, inshallah. لما دخلت في التفاصيل مع في الفورمولا اللي هم يستعملوا لقيت انه هناك استغلال، هم مسلمين ويستغلوا المسلمين، فما بالك اذا كان البنك يستهدف. نعم. السؤال هو يعني لما في امريكا الشماليه يحاول الواحد يلقى انه في يعني ما فيش طريقه الا البنك فيكون يعني ماذا يفعل في هذا الحالة؟ Yeah, the question is about that there are some Muslim Islamic institutions who are trying to present some kind of halal mortgage, and they said that they have Islamic alternative in this, and that's true. I know some of this in California, like Financial, like Gatineau, and other institutions in the United States. Maybe you have some here. But the problem, the brother is complaining, and I heard this many times, that actually those people are really not representing the Islamic spirit in this. It's just
exploiting the people's religious feelings, and in a sense their contract is just like others, and it's much more expensive also than others. So what to do? Well, unfortunately, الجواب هو أنه حقيقة نحن بين المطرقة والسندان يعني في هذا. نريد أن نتجنب البنوك الربوية وليست لدينا حتى الآن بدائل ذات مصداقية، فلذلك الأمر لا يزال مفتوحا للضمير المسلم، والمسائل فيها خلاف بين العلماء فكل واحد يستفتي قلبه فيها. What to do actually I don't know. It's a delicate situation. We're trying to avoid those banks with interest. At the same time, the Islamic alternatives are not really satisfying from an Islamic point of view or from economic point of view. And the situation is not easy. What I want to say is just this issue of buying houses with interest is controversial, and I would like each one to ask his heart about it. Scholars don't have really a unified opinion on this. Next, Fadra. I have two questions. First one is how about the life insurance that almost obligated you by some work, like when you work with the like they ask you to actually comply with life insurance, otherwise you have to quit because you don't have the job. Yeah. Your job. Second, I just want to know regarding to inheritance. What will happen if someone, like say you have a son, but your son has kids. But what if your son dies before you? Does your grandsons have a right to inherit? Okay, let me translate these two questions into Arabic. السؤال الأول هو what's the best question? تأمين الحياة. تأمين الحياة الإجباري. I'm getting all تأمين الحياة الإجباري. التأمين على الحياة. السؤال الأول، التأمين على الحياة إذا كان مفروضا عليك من الشركة التي تعمل بها والحكومة التي تعمل معها فما العمل؟ وطبعا ليس لديك خيار في هذه الحالة. والتأمين إذا كان مفروضا بالقانون أو مفروضا من خلال رب العمل فأنت ليس لديك خيار أصلا. السؤال الثاني بالنسبة لي إذا كان لديك أحفاد أولاد وأحفاد ومات ولدك فما الحال يعني؟ هل أنت ترثه أم يرثه أبناؤه؟ بالطبع يرثه أبناؤه ولا يرثه الجد. الجد يحجبه الأبناء من الميراث. So the first question is about life insurance. If it's imposed on you by the law of the state or by the government or by any employer you're working with, well, you have no option. Just accept it. Take it as a gift from that employer, and that's it. A gift by force, of course. The second question is: if you have a son and a grandson, for example, and your son died first, what is the situation of inheritance? Of course, his children will inherit him. You, as a grandfather, will probably you will not get the inheritance because the priority is for his own children before his parents. In some situations, the grandfather can have the 1/6 of the wealth, but there are some details about that, technical details that I don't want to go to now because it's too complicated. I thought he meant also that in case of the grandfather passes away and the son passed away, how about the grandsons? Well, if both of them die at the same time or what? نعم الولد مات والأب مات بعد. I mean the grandfather had his son and his son passed away leaving behind his kids. His sons. And now the grandfather passes away. I thought him somehow he had that pension also.
You mean the father, the son, and the grandfather, both of them died, right? Exactly. Basically, your son is already dead, but then what happened when you come to die? What happened? Will your grandsons inherit your wealth? Well, there is a mistake here because someone died and we did not distribute the inheritance. And this is very common sometimes. Sometimes the parent died and then the children, they don't want to distribute the wealth, like a house, shared house or shared land or something. And then another family member died and then the situation gets more complicated. Still, everyone is right. I cannot go to the details of which one has what here because it's a little bit complicated, but everyone has its share and should be just distributed the way Islamic jurisprudence is teaching us. The percentage of zakat on money and on... Sorry, اسمح لي, give me 1 second please. No. Sorry, I forgot this. A question for one of our sisters that I got a long time ago. سؤال عن الذبائح من الدجاج خاصة بالأسواق ما حكمها جزاكم الله خير. This is a question about meat in the market, especially the chicken. Is it permissible or not? I talked about this in details last night. And I said there are 4 principles that make the meat halal. To mention the name of Allah, and to have mercy when you kill the animal, and to do it in the way that drains blood from the body, and that the animal is slaughtered by a Muslim or one of the people of the book. These are the 4 conditions. And 3 of them are basically there in the way animals are slaughtered in the United States, and I guess in Canada, same thing. The only issue is about tasmiyah, and tasmiyah you can't say it after you buy the meat. You can't say it even after you cook the meat, because there are some hadith. Prophet Aisha asked him, she said, some Bedouins bring to us some meat, and we don't know if they mention the name of Allah or not. And Prophet said, mention the name of Allah and eat. So even if the a person was Muslim slaughtered the animal and he forgot to mention the name of Allah, the animal is still permissible. And you can say Bismillah. So Bismillah is never too late. There is always room for saying Bismillah. So what I believe is that the meat in the market in Canada and United States is permissible. I know this is controversial. I know there are many scholars who are against it and many scholars who are for it. And if you have a meat that is animal slaughtered by Muslims, that is better. But still, the meat in the market in Canada and United States is permissible according to my personal view and my personal research on this. So, بالنسبة لهذا الدجاج موجود في الأسواق واللحوم الأخرى، تحدثنا عنه البارحة وقلنا أن هنالك 4 مبادئ تجعل اللحم حلالا: التسمية، والرحمة بالحيوان وقت الذبح، وإنهار الدم، وأن يكون الذابح من المسلمين ومن أهل الكتاب. وقلت أن 3 من هذه الشروط تتوفر في الحيوانات المذبوحة في أمريكا وكندا باستثناء التسمية، والتسمية ليست مشكلة لأنها ممكن تسمي على الحيوان بعد الذبح. فالمسلم حتى ولو مسلم ولا يذبح ونسي التسمية فممكن أن يفعل ذلك فيما بعد، وفي ذلك حديث صحيح عن عائشة رضي الله عنها، وعلى ذلك أغلبه الفقهاء. الذي أراه شخصيا هو أن اللحم الموجود في الأسواق الآن في أمريكا وكندا حلال، وإن كان الأفضل طبعا هو أن تشتريه من أسواق المسلمين، ولكن لا أستطيع أن أقول إنه يحرم عليك أيضا أن تأخذ من الأسواق الأخرى، والله تعالى أعلم. تفضل أخي your question. Sorry. The percentage of zakat on money and in Eid al-Fitr. Okay. The percentage of the zakat no. on money. If you have money in bank, how much you have to pay? Okay. The percentage of zakat, we talked about this before. Zakat on money is 2.5%. So
every Muslim has to have one day for his zakat every year, a zakat day, based on Islamic calendar, not on Gregorian calendar, because the Islamic calendar is 11 days shorter. Like, you have to have every year a specific day for your zakat, like first day of Ramadan or 15th day of Ramadan or any day that you specify. In that day you sit down, you calculate your wealth and you pay 2.5%. As for zakat al-fitr, the Fiqh Council of North America estimation is that zakat al-fitr is between $7 and $10. 7 and 10 American dollars. You can pay 7, you can pay 10, depends on. So it's better to pay 10 anyway. For yourself, for anyone who is dependent on you, like wife and children, you have to pay for them. Also zakat al-fitr. If you have family of 5 people, pay $50 as your zakat al-fitr. Thank you. جزاك الله خير. هذا سؤال عن الزكاة، زكاة المال وزكاة الفطر. وقلنا من قبل أن زكاة الفطر زكاة المال هي 2.5%، وما يسميه الفقهاء بلغتهم القديمة ربع العشر. وزكاة الفطر قدرها المجلس الفقهي الأمريكي الشمالية بما بين 7 و10 دولارات عن الشخص الواحد، تدفعها عنك وعن من تجب عليك نفقتهم، صغارا أو كبارا. والله أعلم. Who's next? تفضل أخي. For the fatwa al-qadawi and mortgage, you've mentioned one of the conditions that we have. Do you know if there are any other conditions that he specified other than the necessity or other than actually being the main residence? The fatwa of Sheikh al-Qardawi, the condition about, I don't really remember, I read the fatwa in 2000. Maybe that's the last time I read it. So I don't remember the text of the fatwa today or the details. I remember some of that very long debate and what Dr. Sawi wrote about, because I reviewed the book when it was draft. Well, I don't remember much condition, but I guess the text of the fatwa is available on islamonline.net and on some other website. Probably on the website of the European Council of Fatwa, on the website of many websites probably you can find it. So I don't remember exactly. I need to go back to the text of the fatwa. سؤال: هل هنالك شروط أخرى ذكرها الشيخ القرضاوي وجماعة العلماء معهم الذين أفتوا بجواز شراء البيوت بقروض ربوية غير الشرط الذي ذكره سابقا؟ والجواب هو أني لا أذكر حقيقة التفاصيل الفتوى الآن، لأن عهدي بها منذ العام 2000 تقريبا. لكن نص الفتوى على الراجح يوجد على موقع اسلام اونلاين وعلى عدد من المواقع الإسلامية الأخرى. نكست، تفضل أخي. بالنسبة لقرض الدراسة، نعم، معظم الطلاب المسلمين خصوصا في كندا هم في حاجة لهذا القرض، والفترة التي تعطى لهم لتسديد الدين هي قصيرة جدا. يعني واقعيا ومبدأ عملا بمبدأ ابن تيمية، المفسدة والمنفعة. أرى أنه الشروط التي ذكرها الشيخ القرطي نعم من تورونتو، فهذه الشروط لا تنسجم مع ما قاله ابن تيمية من المنفعة والمفسدة. فهناك منفعة للطلاب المسلمين على أن يأخذوا هذا القرض ويتعلموا ويحصلوا على مراتب ووظائف في المجتمع، وينفعوا الجالية وينفعوا البلد المسلم. فما هو رأيك؟ فهناك تناقض. والله أنا لا أحب أن أقول رأيا في هذا الموضوع، ولذلك فضلت أن أضع الأمر على أكتاف الشيخ القرطي وأترك بينكم وبينه، وهو في تورونتو. مع ذلك حقيقة أنا لا أستطيع، خصوصا في كندا المسألة ليست قرض فقط، وإنما هو منحة، جزء منحة مجانية حسب ما قيل لي، وجزء قرض يعني. ولأنه يعني فيها جانب المنحة هذا، فأنا أتحرج من قول إنه لا يجوز، لأنه لا أستطيع أن أحرم المسلمين من حق يحصلون عليه من حكومتهم.
لذلك أعتقد أنه الأفضل أن تعطيني منها سؤال وتتصل على الشيخ. Just do me a favor and do that. So the question again is about the student loans, but and he's saying that the condition that Sheikh Al-Qubti put on this are not really realistic. And my answer is that I don't want to give personal opinion about it, and I would like you to do me a favor and to talk to Sheikh in Toronto and try to get come on term with Sheikh on that. Okay. It looks like we run out of time. And جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع.